انزل ابو علي، انزل تقول امبارح. هذا المفخخات داعش، المفخخات لانه ما يقدر يقاوم سوريا الديمقراطيه. شغلته التفخيخ وشغلته بني ارقام على مشان سياراتنا ورفاقنا، والحمد لله ما يسوي. جينا بالحمله باتجاه الحدود العراقيه السوريه، وصرنا نمشي وحررنا العشرات من القرى. انه المقاومات القويه في مفخخات، في الغام بيوت، في الغام اراضي فاضيه، والحمد لله في عندنا جماعات مختصة بالتفكيك. والله استقبال المدنية الحمد لله كويس، ويعني ما قصروا معانا من أنو ناحية، وبالعكس المدنية هن اللي يساعدونا، مثلا يساعدونا في بالقرية الفلانية كذا عدد من الدواعش، في من هذا الطريق دواعش، في من هون ألغام، يعني هن عم بيساعدونا بالحملة. يعني لو ما مساعدة المدنية كمان نحن ما راح نوصل لهالدرجات هاي. نحن هدفنا انه نخلص من الارهاب، نخلص من داعش، نخلص من جميع الامراض اللي دخلت على مناطقنا، على مناطق سوريا.